Et si c'était à refaire؟ Salut salut، رجعنا لكم من جديد في Si c'était à refaire. ضيفنا اليوم l'artiste entrepreneur نجم نقولوا هو غازي الزغباني. كنا معاه قبليك في ال rubrique بتاعنا Un jour un destin، وسالناه سؤال ان هو اقوى تحدي واجهه في المسيرة نتاعو. جاوب، تنجموا تعرفوه في ال rubrique بتاعنا من بعد، لكن توا جا وقت اول premier jeu اللي هو لو كان. لو كان. غازي الزغباني، لو كان جا عندك un pouvoir magique، شنو هو يكون وش تعمل بيه؟ نتصور هي حلمة نتاع برشا من الناس. انا عندي مشكلة كبيرة مع الوقت. Parfois ناخو des choix صحاح، parfois نندم على des choix. Donc كان جا عندي pouvoir كبير انه عندي ال pouvoir نتاع الوقت، نجم نرجع ونحوس في الوقت كيما نحب، mais نقعد انا غازي. تعرف اللي فما، تفرجت مرة في فيلم اللي عنده ال pouvoir انه يسافر في الوقت par rapport القرارات هكا، مرة يشوف القرار اللي مشي وبعد يقدم قرارات، بعد يشلق اللي هو القرار هذاك يعاود يرجع له. يعاود يرجع له ويعاود يصلح، وبعد شلق اللي finalement باش يبقى هو في الاخر. Donc هي الوقت. لو كان جا عندك le pouvoir انك تسافر في الوقت. حاجة هايلة برشا. اللي هي فترة تحب تسافر فيها وعلاش؟ فترة والله الحقيقة je crois مانيش باش نبعد لبعيد برشا، mais je crois في العالم الفني، في السينما، في الموسيقى، je crois نرجع les années 60، les années 70. انا مش بعيد برشا، فهمت، mais je crois ال période هذيك تحس فما ثوره، d'ailleurs مش في الغرب برك، حتى في العالم العربي وكل شيء كان فما برشا موسيقى، كان فما برشا فن. L'après-guerre donc. Voilà، je crois فترة خلقت برشا، عملت برشا سينما باهيه، فما برشا هكا رومانسية حلوة في كل شيء يعني. Voilà. لو كان جا عندك ال pouvoir انك تتقاسم فطور والا قهوة ولا كاس تاي مع شخصية تاريخية مشهوره، ولا تنجم تكون زاد كيف شخصية مشهورة توا، شكوني وش تحكي معاه؟ شخصية تنجم تكون ما عادش موجودة. اي bien sûr. لا هكيكا الحقيقة شوية اي donc شو les menus. اي voilà، mais je crois في période من عمري هكا كيما برشا في جيلي انا ممكن كبرت مع مايكل. OK. اي نتصور قاعدة مع مايكل تنجم تكون باهيه برشا. وش تحكي مع مايكل؟ باش نحكي برشا حاجات على ال parcours نتاعو، على حياته الاخرى، على كيفاش حب يعاود يرجع ما رجعش. اي donc فما مازالوا برشا الغاز يظهر لي مهمين برشا في حياة مايكل. بالنسبة لي انا the king معناها بالحق يبقى، فهمت. حضرت له انت في ال concert نتاعو في تونس؟ Malheureusement لا. Malheureusement لا. Et نتصور tu fais partie de la génération اللي علقوا des posters في وقت كان il y avait pas، on parle pas d'Instagram. وقتها شفت ال derby، les posters هذوك، les derbys قبل كيما تقول الافريقي والترجي، كان مثلا تقول له انت تحب مايكل ولا مادونا؟ Exact. بالضبط. بعد شوية بعيد. On vous parle 20 ans où les moins de 20 ans ne peuvent pas. Voilà، OK، تحب مايكل ظاهر. Exactement. كان جيت اسمك اسم مسرحية ولا اسم فيلم، شنو ينجم يكون؟ لهنا peut-être باش تستغرب، ما نجم نقول لك Poids Plume. J'étais sûr. اي Poids Plume خاطر المسرحية تحكي عليا، وبالنسبة لي انا ماهيش مسرحية فقط، donc c'est un projet اللي عاش معايا، تنجم تسميها projet de vie. Donc من غادي حتى اللوجو نتاع l'artiste وتوا هو تصويره من Poids Plume. و Poids Plume في 2008 عملت Poids Plume وقعدت موجوده. D'ailleurs في جانفي le 19 نعاودوا نعملوا. نهار 19. نهار 19 جانفي l'artiste. Voilà، فما Poids Plume. وهي ال projet نتاع الفيلم الجاي نتاعي باش يتصور. D'accord. Donc projet كبير، projet كبير بالكدا. انا معناتها صدفة غازي، وقتها في المسرح البلدي شفت Poids Plume، وموضوع نعتبره est toujours d'actualité معناتها، و l'axe اللي خذيته منه حلو ياسر، معناتها كيفاش حوست بيه la genèse نتاع الفكرة نتاع ال Poids Plume، منين كيفاش جات؟ والله هذاك علاش قلت لك ال pièce تعبر عليا، par exemple خاطر ال pièce تحكي على ال boxe، على boxeur. ما عملتش boxe وانا بيدي، ساعات فما حاجات حتى في اللاوعي نتاعك تقول منين جاتك الفكره، mais ديما certainement فما حاجات تجبد. Donc انا عملت كره، لعبت foot برشا وانا صغير، وكانت عندي حلم اني نولي كوارجي. وقلت لك وقت اللي حوست مع الوالد في برشا اماكن، donc وكنت نلعب بالكدا معناها، d'ailleurs في سبيتلا لعبت برشا foot وكل شيء. تلعب avant-centre ولا défenseur؟ avant-centre، كنت ماركي. من بعد كي عاودت سافرت ومشيت بعدت من سبيتلا، رجعت مره، رجعت بعرض مسرحي غادي، صحابي اللي صغار يجيو يتفرجوا كل شيء، كنا نكوروا وكانوا يعرفوني كل شيء، كنا قالوا لي كنا نتصور باش نراوك في الحد الرياضي ولا شيء باش تمشي l'équipe كبيره، tellement كنت في كوره، donc كانوا يشوفوا في profil نتاع كوارجي. Donc ممكن فكرة sport جات من Poids Plume، mais هي زاده جات من برشا des échecs عشتهم، وهي الفكرة نتاع Poids Plume انهم روندات مع الدنيا، donc عركة مع الدنيا، ديما فما KO تاكلوا وتعاود تقوم. هذاك اللي عجبني برشا في Voilà، donc الطريقة السردية وضامره de l'autodérision. معناتها نستدعى اي واحد يسمع فينا انه يمشي يتفرج فيها، خاطر انا مستني برشا معناتها الفكره. على الاخر. و d'ailleurs نعتبر انها كانت نجم تاخذ حظها اكثر Poids Plume. عرضت الحقيقة Poids Plume وسافرت بالكدا، وتوا ممكن حتى مع l'espace الجديد باش نعاود نحياها. وهي كما قلت لك ال projet نتاع الفيلم، donc قعدت نخدم عليها وعطتني الحقيقه، عطتني برشا برشا énergie في العركه هذه مع الدنيا معناها، فهمت؟ Donc نحس روحي ديما في ال combat هذايا، فهمت؟ نذكروا اللي في 2008 راك معناتها وقتها مش الناس كلها، كل شيء يتقال، مش كل شيء تطرح. C'est vrai، c'est vrai. معناتها اي، وحكيت على حاجات اللي هما حارقين وقتها، معناتها non seulement تحكي على notamment على des problèmes ولا l'intégration du jeune باش يلقى حظ وكل شيء، mais وقتها c'était pas évident. اي، c'est vrai، في 2008 d'ailleurs فما حتى قبلها في 2007 عملت مسرحية كانت في cadre amateur، اما مسرحية ما تعديتش على اللجنه، عاودت اللجنة اربع مرات، اسمها كادرا. ومن بعد المسرحية خذيت جوائز في قربه مع جمعية نجوم المسرح في قربه. D'ailleurs غانم زريلي وقتها كان معايا في المسرحية هذيا وتوما كانت تشكيله مازالوا des jeunes، مازالوا حتى ما قراوش مسرح وكل شيء، فهمت؟ Mais مسرحية قعدنا نتذكر وقتها خاطر كانت مجموعة نتاع شخصيات حارقين من البلاد وشخصيات غريبه، سينمائيين حارقين، فهمت؟ فلاسفة حارقين، donc ما الفكرة ما تقبلتش معناها، فهمت؟ برشا اكيد يكونوا كمان rubrique نتاعنا لو كان نمشيو فاصل وهنا راجعين.